السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسؤال جالي على التويتر وعلى يوتيوب، وبيقول لي: هل مرحلة ما قبل السكر ممكن تتحول إلى مرحلة ثابتة ما فيش فيها مشاكل وما وصلش لمرض السكر وينتهي الموضوع عندي؟ سؤال طبعا مهم جدا، لكن الأول لازم نعرف إيه هي مرحلة ما قبل السكر. مرحلة ما قبل السكر هي المرحلة اللي بتسبق الإنذار الحقيقي، اللي بيجي لك إشعار إنك أنت رايح في طريق السكر، هتسافر لبلد السكر، هتبقى موجود مع مرضى السكر. فالشاطر اللي هو يقدر يلقط نفسه في الفترة دي هو ارتفاع السكر، بس لدرجة لا توحي او لا تصل الى درجة مريض السكر، يعني الدرجة اللي هي لسه مش هنبدأ فيها ادوية ومش هنعمل فيها اي حاجة. انا في رأيي مرض السكر ده حاجة من ربانية ربنا اداها لنا علشان نلحق نفسينا. يعني الناس اللي هي مثلا ما كانتش بتهتم بصحتها، الناس اللي كانت عايشة حياتها كده ومش في دماغه الأكل والشرب بتاعه، والوضع اللي هو مثلا عايش فيه، محدش عمره ما شيك، عمره ما عمل، أول ما بيكتشف السكر بيبدأ يشيك ويبدأ يهتم ويبدأ يهتم بصحته ويبدأ يهتم بأكله ويبدأ يهتم بنواحي كتيرة جدا في حياته. فدي أنا بعتبرها رسالة ربانية لحمايتك، خدها بالجانب ده لأن هو ده الجانب الحقيقي. فمرحلة ما قبل السكر الناس كتير جدا اللي ما يعرفوهاش هو ان لما تعمل تحليل صايم يطلع فوق المية. الطبيعي للسكر الصايم ان هو يبقى تحت المية، والافضل انه يبقى في التمانين او في السبعين، ده اللي هو الاوبتيمال، الافضل ان هو يبقى طبيعي جدا ومفيش فيه اي مشكلة. ولكن في بعض الناس السكر بيبقى الصايم فوق المية لكن ما وصلش المية ستة وعشرين. مريض السكر هو المية ستة وعشرين، ده المستوى مريض السكر. طيب لو انا اكلت بعد الاكل بساعتين من بدايه الاكل، المفروض ان يبقى في الرينج ال 140. مرحله ما قبل السكر بيبقى من 140 ل 200، دي مرحله ما قبل السكر. ل 199 200 فيما فوق خلاص بقيت انت مريض سكر. التراكمي من 5 وسبعة من عشرة لستة وأربعة من عشرة، دي مرحلة ما قبل السكر، لم ترقى لسه إلى مستوى السكر. ولكن لما تكون انت في مرحلة زي كده يبقى انت تهتم، تخلي بالك وتعرف كويس جدا ان انت معرض لمرض السكر. وحتة تحت الخمسة وسبعة من عشرة، أربعة ونص، الخمسة وسبعة من عشرة، الحرب اللي بتقوم بين الناس وبعضها ان انا عايز اخليه أربعة ونص، انا عايز اخليه مثلا اقل من كده، انا عايز اعمل كذا، ده كله مش ذات قيمة، لان هو